السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب الصف الرابع الابتدائي، معاكم مس غادة من مدرسة الأقصى الخاصة. هنراجع مع بعض النهاردة أول درس في الوحدة الأولى، وهو درس طيور لا تطير. هنقرأ القطعة ونشوف الأسئلة، نحاول نلم الدرس كله من خلال الأسئلة. كل الطيور لها أجنحة وريش، ولكن قدرتها على الطيران متفاوتة. فهناك طيور تطير في الفضاء، تعلو وتهبط وتنتقل هنا وهناك، فوق الأشجار وعلى الشواطئ، وبعضها يقف على قمم الجبال العالية. وهناك طيور لا تطير. طيب تعالوا نشوف أول سؤال. بيقول: ما معنى متفاوتة؟ متفاوتة معناها مختلفة. مضاد قدرة، مضادها عجز أو ضعف. مفرد قمم، قمة. تاني سؤال: فيما تتشابه كل الطيور وفيما تختلف؟ أنا قلت فوق أهو إن الطيور كلها بتتشابه في الأجنحة والريش، وبتختلف في إيه؟ قدرتها على الطيران. السؤال التاني: لماذا لا تطير بعض الطيور؟ لأن أجنحتها لا تساعدها على الطيران. اذكر أمثلة للطيور التي لا تطير وبما يتميز كل طائر. طبعا السؤال مش هيجي كده، بس احنا بنحاول إن احنا إيه، نلم الدرس كله. أول حاجة عندي طائر النعام والبطريق والديك الرومي والطاووس. الطيور دي لا تطير. طب أعرف إيه عن كل طائر؟ طائر النعام هو طائر ضخم، له رجلان طويلتان تمنحان قدرة عجيبة على الجري. طائر البطريق له قدمان قصيرتان وجناحان صغيران، وماهر في السباحة وصيد السمك. أما طائر الديك الرومي يعيش في بيوت الفلاحين مزهوا بريشه اللامع الملون. طائر الطاووس منحه الله ذيلا جميلا وريشا ألوانه عجيبة. كده احنا لمينا الدرس كله تقريبا من خلال الأسئلة بتاعتنا.